الخوت، واحد الراية دابا تينقي فيها خونا هذا الاخ اسفون، تينقي في هذه الراية هذه. سير سير، كمل كمل الخدمة ديالك، كمل الخدمة ديالك. شو هاد التنقية الاخوان اللي دار ليها؟ قولوا لي واش هاد التنقية احترافية ولا اش تيبان لكم الاخوان؟ شنو هما هادو دابا؟ ضرب ليها هذاك، ضرب ليها الراس. لا لا، جبد لينا الكبده. واش الكبده ديالها تتكل؟ الكبده لا. ها؟ لا. شكون اللي قال لك لا؟ آه. راه الكبده ديال الحوت تيقولوا الناس كاملة تتكل، ديال الحوت كامل. واش الخوت، سير ورينا هذيك الكبده، ورينا. حنا ما عمرنا كليناها في الحقيقة. الكبده اللي تتكل واقيلا هي هذه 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 هذه. هادشي كي دير. هادي. كي دايرة. هذه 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 هذه. قلب هذاك. القلب ياك؟ واش الاخوان دابا بين نسول غير المهنيين، الاخوان ديالنا اللي متبعينا في هذه الصفحه، جزاكم الله خير. بغيت نقول لكم غير على الكبده ديال الحوت، واش الكبده ديال جميع، زعما جميع الانواع ديال الحوت تتكل ولا شنو؟ كاينين شي ناس يقول لك لا، كاين شي كبده ما تتكلش، وانا متفق معاهم. وبغيتكم نتوما الاخوان تقولوا لي واش بصح يعني الكبده ديال الحوت كامل تتكل ولا كاينين شي انواع الكبده ديالهم ما تتكلش. سعيد، انت دابا ديال la loutre تتكل؟ ديال كريسيتي كتكل. وكاينين شي انواع الحوت الكبده ديالهم ما تتكلش. المرش ما كتكلش. متفق معك. القص ما كتكلش. هذا الاخوان، هذا راه من القدماء ديال الميناء الاخوان، قيدوم. هذا راه السعيد الكويس، غني عن التعريف. تحياتي لك خويا السعيد. انتم الاخوان دابا كيف ما قلنا لكم، بغينا ال commentaire ديالكم الاخوان، تقولوا لنا واش الكبده ديال الحوت كامل تتكل او لا كاين بعض الانواع ديال السمك اللي الكبده ديالهم ما تتكلش. حنا دابا بحال دابا هذه الاخوان، هذه ها هي دابا هذه. كاين دابا اللي غيقول لك راه تتكل، وهي لا جينا نشوفوا في الحقيقة راه غادي تاكلها ما غدير لك والو، ولكن الخوت حنا ما تناكلوهاش. هادشي اللي بغيت نعرف فيها العوه. تحياتي لجميع الاخوان. هذا الحوت هذا راه فيه شي حاجة مزيانه، فيه شي حاجة غير تبقى مازال.